اهلا بيكم، اتمنى لكل المتابعين انكم تكونوا بصحه وبخير. هتكلم النهارده عن السياحه الدينيه في مصر، ويا ريت قبل ما اتكلم تشرفوني تشتركوا في القناه وتعملوا لايك وشير وتفعيل الجرس علشان يوصلكوا كل محتوى جديد. موضوع النهارده عن السياحه الدينيه في مصر اللي هو مشروع مسار رحله العائله المقدسه. المشروع ده كنا نفسنا نعمله من زمان، ولكننا بدأنا من 5 سنين بدأنا ننفذه، اللي هو مشروع مسار رحلة العائلة المقدسة، اللي هو السيدة مريم وسيدنا عيسى هربوا من فلسطين من بيت لحم جم مصر. قعدوا 3 سنين بيتنقلوا من محافظة لمحافظة في 8 محافظات. راحوا شمال سيناء وبعد كده الشرقية والغربية وكفر الشيخ والبحيرة، القاهرة، المنيا، أسيوط. تنقلوا من مكان لمكان. فوزارة السياحة والآثار اهتمت بالسياحة الدينية دي، والأماكن دي فيها الكنائس وفيها الأديرة اهتمت بيها علشان السواح يجوا لمصر، ورفعت الكفاءة البنية التحتية من طرق والمواصلات عشان يعرفوا يتنقلوا من محافظة لمحافظة، وعملوا فنادق عشان يستوعب السياح اللي هيجوا، وارتقوا مستوى الخدمات السياحية، وعملوا واهتموا بالإضاءة طبعا، واهتموا بترميم الكنائس والأديرة. عدد المسيحيين في العالم 2.5 مليار، فده عدد كبير جدا طبعا. فمصر مهتمة بالآثار المسيحية وبالكنائس المسيحية علشان مصر أرض الأنبياء وأرض الحضارة. فانتوا عارفين طبعا مصر كان فيها برضو، احنا عملنا مشروع التجلي الأعظم في سيناء اللي هو سيدنا موسى وجبل موسى وجبل طور. عملنا برضو مشروع تاني عشان مصر فيها ثقافات وحضارات، وأنبياء جت مصر وعاشوا في مصر. كمان فالدولة مهتمة بالعائلة المقدسة، فاهتمينا بالرحلة دي اللي هي بدأت من رفح شمال شرق البلاد، بعد كده فرما شرق بورسعيد، سخا كفر الشيخ، بعد كده تل بسطة بالشرقية، سمنود بالغربية، وادي النطرون في الصحراء الغربية. وفي أديرة كتيرة اهتمينا بيها: الأنبا بشوي، السيدة عذراء، السريان، براموس، القديس أبو مقار. بعد كده اتجهت المستورة والمطرية وشجرة مريم، كنيسة زويلة بالقاهرة مصر القديمة، كنيسة أبو سرجة في أسيوط، دير المحرق. كل الأماكن دي أثرية، والرحلة دي مسجلة مقدسة، اعتمدوها مكتوبة في الكتب بتاعتهم، والخريطة مرسومة، وكمان تبع الكنيسة القبطية، وأرسلوها كمان الفاتيكان اطلعوا عليها وفعلا اتأكدوا منها. ممكن كل المسيحيين اللي في العالم يجوا مصر علشان يشوفوا الأماكن المقدسة دي، أماكن أثرية ومقدسة، كنائس وأديرة مهمة جدا. وده استثمار سياحي لينا. زي شجرة مريم منطقة المطرية عملوا تطوير فيها، عملوا لوحات إرشادية وتعريفية بالعربي وبالإنجليزي وطريقة برايل، وكمان رفعوا كفاءة الشوارع المجاورة، عملوا إضاءة واهتموا بالمنظر العام. عملوا حديقة جنبهم، وعملوا طبعا كراسي ومظلات للناس عشان الشمس. كمان اهتموا ان يكون في افلام مصورة عشان يعرفوا مسار رحلة العائلة المقدسة في مصر كانت ازاي، راحت فين وجت منين. كان في كنيسة مجاورة برضو للشجرة، اهتموا بيها وعملوا ترميم ليها. في دير جبل الطير برضو مركز سملوط في المنيا، برضو عملوا اهتموا بيه. في 4 أديرة في وادي النطرون، الأنبا بشوي، سريان، رمموا وعملوا البنية التحتية، طرق اهتموا بالطرق واهتموا بالإضاءة. كنيسة العذراء وكنيسة الأربعين، كنيسة العذراء مريم والشهيد أبو نوب في الغربية. الكنيسة دي مكثت فيها العائلة 17 يوم. السيدة العذراء كانت بتستخدم مجور حجري، كانت بتستخدمه في العجين، هو موجود فعلا لغاية دلوقتي في الكنيسة في الغربية.
كمان تل بسطة في محافظة الشرقية. كان في شجرة هناك في الشرقية، قعدوا تحت الشجرة، وكان الطفل سيدنا عيسى كان عايز يشرب، فقام يوسف النجار بخد حتة حديدة، ضرب الأرض بجوار الشجرة دي، والمية راحت طلعت من ينبوع وشربوا كلهم. دي قصص كلها مكتوبة تبع قصة الرحلة المقدسة. كمان كنيسة السيدة عذراء بسخا محافظة كفر الشيخ اهتموا بيها ورمموها. وفي كنيسة بسرجة في مصر القديمة برضو اهتموا بيها ورمموا الكنائس. وزارة السياحة والآثار قامت يعني بالتنسيق مع المحافظات التانية علشان يبقى فيه مخطط سياحي مهم، ويبقى فيه تنسيق يعني ما بين المحافظات. زي ما انتوا عارفين عندنا مصر طبعا عندها سياحة آثار فرعونية، وعندها سياحة شاطئية، عندها بحار، عندها بحر متوسط بحر أحمر، عندها كمان سياحة ثقافية وسياحة علاجية وسياحة دينية إسلامية وكمان مسيحية أنا بتكلم عنها دلوقتي. السياحة المسيحية دي أو الرحلة المقدسة دي، فالمسيحيين العالم كله هيهتم لما المشروع ده بقى يبتدي. كل المسيحيين في العالم يجوا مصر علشان الأماكن المقدسة دي يزوروها. والحلقة كده خلصت. ما تنسوش تساعدوني وتشتركوا في القناة عشان القناة تنتشر والناس تشوفها أكتر، وتعملوا لايك وشير وتشوفوا الحلقات القديمة وتستنوني في حلقات جديدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.